هتتكلمي مصري يوم كامل، يعني هتتكلمي مصري يوم كامل، مفيش حاجة هتعمليها. بصح كيفاش نتكلم مصري؟ تعملي ايه؟ هتتكلمي مصري يوم كامل عشان الفيديو، هتعملي ايه يعني؟ طيب طيب. هتتكلمي مصري ولا لا؟ هتكلم مصري. ايوه حلو كده. Hi guys، اول شي اول شي مش بالسوري؟ ايوه. ايه وش؟ ايوه كمان. يلا بينا خلصنا الفيديو خلاص. ايه ايه ايه. اول حاجة يا جماعة بشكركم على 50 مشترك في القناة، وبشكركم كتير على المشاركة. يعني انا لا لا لا، انا جزائرية وما بتكلم كتير كويس مصري، لا تاخذوني، ها هتشوفوني بتكلم مصري سوري على لبناني على اردني على شيء، انا مخلطة كل اللغات، على جزائري على مغربي على سوري، كل اشي، فلسطيني على كل اشي، ما تشكوا فيا خلاص. فرنساوي، شوية فرنساوي وشوية انجليزي، okay؟ عشان احنا جزائر بنتكلم كل اللغات، okay؟ مصري. فكرة الفيديو لليوم هتكلم مصري لمدة 24 ساعة. اختي شو بدنا نعمل اليوم؟ هنعمل زي ما نعمل في ايامنا العادية بس بالمصري. الله، okay يا جماعة، هنتكلم مصري لمدة 24 ساعة، هاي فكرة الفيديو. يعني احنا مفرطين، مفرطين؟ احنا مطفرين، ما عندنا فكرة فيديو، هنتكلم مصري عشان المصريين اللي بيشاهدونا بس. ما تنسوا تشتركوا في القناة، تضغطوا على زر ال like، تفعلوا زر الاشعارات، والفيديو الجاي قولوا لي شو بدكم اعمل. فكرة يا جماعة، اذا غلطنا في المصري قولونا في التعليقات، عشان احنا بنتابع شوية YouTubers مصريين، عشان نبيل زي ما اسمه مصري، بس إسراء مصري، بس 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 إسراء نبيل مصرية نتفرجها يا جماعة، وسوريين نتفرج كتير، برهوم، ريما، كثير أشياء. ريما سورية. هننظف البيت عشان كتير على الآخر هننظفه، هتكونوا معنا. هتكلمكم شوي على القناة. قناتي فتحتها قبل 6 أيام أو 5 أيام ماني فاكرة، بس حليتها عشان بكون معكم وبحب هالمحتوى. ما تنسوا تضغطوا زر ال like وتفعلوا الإشعارات عشان وصلنا 50 متابع، 50 مليون، الله يهديني، 50 متابع. okay okay، انا بحب فيديوهات اعملها معكم، بحب محتوى، ما بيهمني الارقام وما بيهمني اي شيء. المهم ما عملت لكم جولة في البيت، عملت لكم اختي ابتهال جولة في البيت، شوفوها في القناة، عنوانها حصريا جولة في بيتي. المهم هفهمكم فكرة محتوى الفيديو اليوم. يعني هتشوفوني بقطع الكلام عشان انا ماني فاهمه شو عم بحكي، انا فاهمه شو عم بحكي يعني، بس ما بقدر، يعني مش لغة. اكنس البيت. تساوي سوري. تقلت المقدمة صح؟ هيا يلا بينا نبدا. اول شيء راح نطبخ الاكل، يلا بينا على المطبخ. المطبخ عمل كده ليه؟ شو عملتي في المطبخ؟ هو انا اللي دخلته؟ مين اللي دخلوا يعني؟ مين؟ عم اسحاق؟ مين اللي دخلوا؟ انا عملت شيء فقط. شو؟ عملت شيء فقط. اتكلمي. شوفي لو ما عرفتش نلاقون هنحضر لك عربية صاي بتكلم اللغة العربية، نهضر باللغة العربية كده. بتتكلمي لغة عربية يعني؟ لا. okay يا جماعة الخير، ما بدي لا ليه؟ الله هطلع لفوق، الله احلى حاجة في الدنيا. يا جماعة الخردة اللي هون بدي انظفها عقبال ما اختي تساوي الغداء. يلا يعني وين بدي احطها؟ هاي مكتبة عشان ادرس، وين بدي احطها؟ ها؟ بدي احطها هين يعني؟ يا جماعة قولوا لي في التعليقات لو اعمل غرفة لاختي لحالها عشان هتعمل فيديوهات معي المرة الجاية، هنضيفها المرة الجاية يعني. انا كسلانة يا جماعة، ما بدي. شوفوا الكركبة اللي هون، عملت بس شورت، بس شورت ترند الالوان يعني، بس شورت عملت هاد الكركبة هاي. يا جماعة المصريين لا تاخذونا على لا على لهجتنا، لو في شي غلط قولونا، لو في شي بتكلم بالسوري لا تاخذوني. ها اشرب قهوة على الخفيف مرة يخرب. شو صاير؟ ليه الكركبة هاي؟ يا جماعة قولوا لي في التعليقات شو بعمل مكان هاد الشي اللي هون، هاد الفراغ اللي هون، والله ما بعرف شو بعمله. قولوا لي في التعليقات شو بعمله. يلا بينا، لا تنسوا تشتركوا في قناة عشان نوصل 60، بدي اوصل 60 مشترك في مدة يوم واحد. انتوا تفكرونها؟ اسكتي. شو صاير؟ انت كيف بتخليني بالصندوق هنا وانا واقفة مش عارفة؟ صح لك، بصندوق هنا مش هنا، صح؟ ولا مو صح، بصندوق هنا مش هنا. ايه ده هنا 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 يعني هنا ولا هنا ولا هنا شمال؟ خلص خلص كلام هيجي طويل والله يتعبوا. شو بنعمل في الفيديو؟ نروح البحر يا جماعة؟ بس ايوه ما عندي لبس بحر. ايوه نروح نشتري لبس بحر. يلا بينا هنروح البحر يا جماعة. حطي عليها الشيء هون. يلا نروح يا جماعة. بعد ما لبسنا ماتشي ماتشي هنروح وهنشتري ملابس الصيف. طب يا جماعة شوفوا هي وين جايبتني، يعني بدي اشتري ملابس السباحة، شوفوا وين جايبتني، شو بشتري فيها هاي يعني؟ بشتري مخيم يعني؟ اهو ملابس، اهو اهو. ما بدي هاي الملابس، بدي ملابس حلوة. وين بيبيعوا؟ طيب اخرجي. يلا يا جماعة اسفين بس هنسرق المايويات هدول، عجبونا بس هناخذهم من شعبهم. يا لو بدكم اسألونا، اتصلوا على الرقم 0000000012. ما بدي. يلا جايز يا جماعة اللي يحييني يا جماعة، أنا جلست أختي هون جلست، بعدين جاني زوج بوكسات والله ما بعرف شو لا هدول. جلستي انت هنا. أنا جلست هنا والأخرى جلست هناك، يعني جلست لا اصبري اصبري، واحد وواحد coins يا جماعة. انت عملتي كده التراك، عملت كده وعملتي كده بعدين البتاع تدركوا في هاي يا جماعة الرابع، بعدين اجانا coins يا جماعة، ما بعرف شو. يا جماعة شرحتنا أختي إحنا لابسين لبس السباحة زي لبس الكرسي يا جماعة، شوفوا يعني لما تلبسوا نفس يعني والله صدفة يا جماعة، والله صدفة. هتسبحي يعني هتسبحي، ما تعرفيش تسبحي، والله ما بتعرفي تسبحي يا جماعة. بنمشي العالم هتسبحيني. يلا. بس هنخلي الغشي وحده. نعم هنخليه، شو قشي وحده؟ يعني هنترك شيء اغراضنا، هنترك يا جماعة هفسلكم أليس هنترك اغراضنا هون؟ yes هنترك اغراضنا هون وندخل نسبح. 1 2 3 هتدخلي يعني هتدخلي يا بنتي. مروة حنبوكي خرج، إني راضي نغرق حنبوك. قلنا مصري لمدة يوم كامل. أرجوك هبوس اجري خرجيني أنا. احلى شيء يا جماعة التوسل يعني. خلاص كفينا، خلاص ناخذ jet ski. بس انت اللي يلا خلاص ناخذ jet ski. يلا بس ما ناخذ واحد وانت واحد. يلا اصعدي اصعدي ورا، اصعدي ورا عادي. يلا كيف نحرك؟ العب العب ده. طب اختي اختي طب تعالي للوردية. جماعة وهاي نهاية الفيديو. بعرف إن الفيديو كان كتير قصير بس شو بدي أعمل، ما عندي فكر أفكار بعملها. لو بتكونوا في أفكار قولونا في التعليقات تحت. كان فيديو لطيف خفيف على قلبكم عشان بقولكم بلي إحنا والمصريين والسوريين والفلسطينيين والأردنيين والجزائريين والمغاربة والتونسيين كلنا إخوة في إخوة. يعني أنا بحبكم من قلب، والله قلب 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 بحبكم يا جماعة من كل قلب. بس بدي أحكي إني عملت هذا الفيديو عشان أقولكم باللي الجزائريين بيحبوا يتكلموا مصري يعني، وبعرف أنا بحب أنا الناس لما تتكلم مصري في الفيديوهات بحب أقلدهم يعني. بس هاي كانت فكرة الفيديو، لا بس هاي كانت فكرة الفيديو اليوم. ما تنسوا تضغطوا على زر ال like والاشتراك في القناة، ما تنسوا تشتركوا في القناة عشان نوصل 60 مشترك في يوم واحد. و bye.